اذلالا وتواضعا لدماء الزكية التي سالت على ارض الفلوجه، نعم، على ارض الحويجه، على ارض الديوانيه، على ارض بغداد. النتيجة والمحصله النهائية هم عراقيون. والدم عراقي. نعم. قصيدة قديمة، اهداء الى الجار. نعم. الجار الذي اتحفني واسعدني، اسعدني بالدموع. لي يعني والله ما اعرف شو احكي وياه، ولكن رسالة الى من يهمه الامر. طقت ناس فاستوها بهذاك الصوب، طقت ناس فاستوها بهذاك الصوب، شوف ان الخبر صحت على جيراني، طلع يركض عرف مزروعة يم السوق، صاحب صوت الحق قل لي شمتاني. الله. يم السوق صرنا وشفنا كومش، لا صدق عن وصفهن يعجز لساني، دنكت ولقيت من الشظايا اجزاء فوقاها عبارة صنع ايراني. نعم. نوب امريكي يذبح نوب ايراني. نوب من القرايب يطلع الجاني. نعم. ودريلات مثلت بالجثث تمثيل، والسكين لعبة جولة بلساني، ما ينشدني اصلك وانت من يادين، ما يعرفني شيعي سني علماني، جر سيفه وقطع للجسد عن الراس، قص قبله الجفوف وحيل اذاني، مديده وشلع لي من القلب شريان، وانا ادري السبب ليه قص شرياني، لان اسم الوطن مدقوق بالشريان، وبصفه كتبت كلمة عراق. الله. عراقاني وعيد الكره من ثاني، عراقاني ابو الفنجان. نعم. والدله ابو الديوان، ما بردت قهوتي وبعد ديواني. نعم. ابو الكلفات والغيرة ابو النوماس، ما ابيع الروح لو حرت تنخاني. بلا والله. احب القاع تلقاني مزن اذار لو تموز مرها وعطشه تغصاني. كفو. احب حسين والبيه طبع عباس، ما انطي كثير الجيش عدواني. الله. خفيف الله. الراس. نعم. ما اركض ولا ارتاح اذا تضيع مكاني بصوله تلقاني. الله. ولكن ما جرالي وصار هذا الصار، حفرة وبير فتنة ببيت جيراني. بلا والله. فجرة وقبة الهادي نسل الاشراف. الله. نعم. منهم ما سلم مو حتى قيلاني. الله. علي الفيل واهل الفيل. الله. باقوا من نقاع وضاع عنواني. الله. مجازر ترتكب ما غير جبين الناس، واني على الكراسي تكاون اخواني. اي والله. عراقيين. إيه؟ قل ليش جاكم محزمين كل من حات سيفه ويذبح الثاني؟ ليش؟ ولك مو عيب. اي والله عيب. ولك مو عيب حبلت بالسجن عذراء. اي والله. وانداس برجلهم حتى قرآني. يا ما ظلت جوامع من وراء التفجير نامت على اليتامى اليوم حيطاني. نعم. بدل ما احط يهودي بفرضة الرشاش حطيت انا اخويا وصار نيشاني. يا حيف. واخويا كان لتفكتي امس باروت، شو صاير اليوم؟ شو صاير اليوم براسي سقماني. شو اسولف لك بعد؟ ما ظل حكي ونحكي، دخل نلبس عباية ونقعد نتاني، بلشي من العرب يلفي صلاح الدين. نعم. ويرد لي قاع مني السجاني. الله كريم. يروح البير عاد نجيب بيران. نعم. يروح البير عاد نجيب بيران، في شقنا وعلى الكفر لو ثار بيران، شواهد ظلت لهاليوم بيران حوافر خيرنا بالقادسيه. والله و30. نعم. بارك الله بيك، صح الله لسانك، تسلم وتعيش. صح الله لسانك، صح الله لسانك. ابو نواف. تسلم تسلم. فنجانك يا ابو نواف.